معالي زايد تاريخ فني كبير وجوائز كتيرة وبطولات متعددة قدام كبار النجوم في السينما المصرية. بس اللي كتير ما يعرفوش ان في فيلم تسبب لها في قضية آداب كبيرة، وفيلم تاني تسبب في حبسها وكان سبب طلاقها وحلقة شعرها زيرو. صندوق أسرار الفنانة معالي زايد هتلاقوه في الفيديو ده. الفنانة معالي زايد اسمها الحقيقي معالي الصاغ عبد الله المنياوي، والدها كان ضابط في الجيش رتبته زي اسمه صاغ. معالي زايد من مواليد نوفمبر 53، اتخرجت من كلية التربية الفنية والمعهد العالي للسينما، من عيلة فنية كبيرة. أمها أمال زايد وخالتها جمالات زايد، يعني الفن بيجري في دمها. بدايتها كانت في مسلسل الليلة الموعودة، وبعد كده بدأت في الشهرة والانتشار لحد ما عملت دور قدام الزعيم عادل إمام في مسلسل دموع في عيون وقحة، وده كان يعتبر بداية شهرتها الحقيقية. وبعدها بقت معالي زايد من أهم نجمات السينما المصرية. معالي زايد جربت حظها في الجواز مرتين، أول مرة كانت من مهندس والتانية كانت من دكتور، بس الاتنين ما كملتش معاهم وكانت بتنفصل بسرعة. انفصال معالي زايد من جوزها التاني عمل ضجة كبيرة في الوسط الفني، لأنه كان بسبب مشهد في فيلم أبو الدهب مع العملاق أحمد زكي. غيرة زوجها عليها كانت سبب الطلاق. جوزها راح الاستوديو وشافها في مشهد غرامي مع ممدوح وافي، فمسكتش وخدها غصب عنها وسحبها من التصوير وراحوا البيت، وهاتك يا ضرب. ازاي مراته تكون في حضن راجل تاني وهو واقف؟ هو مش بس ضربها، ده كمان قص شعرها، وده كان كفيل ان يخلي معالي زايد ما تكملش تصوير الفيلم، وكمان تدخل في حالة اكتئاب لمدة 6 شهور. ويا ريت موضوع فيلم ابو الدهب وقف عند ضرب معالي زايد من جوزها، لا ده استمر ببلاغات رسمية ضدها هي والراحل ممدوح وافي، واتحكم عليهم غيابي بالسجن لمدة سنة مع غرامة كمان. رئيس هيئة الرقابة علي أبو شادي كتب في البلاغات عناوينهم غلط، وده منع الإخطار إنه يوصل لهم، فخدوا الحكم الغيابي والغرامة، وخلصت القضية على غرامة للمنتج ب5000 جنيه وحكم بالسجن 3 شهور بس مع إيقاف التنفيذ. بس فيلم أبو الدهب ما كانش المشكلة الأخيرة للفنانة معالي زايد، لا كمان اتعمل لها قضية آداب مع النجم يحيى الفخراني بسبب مشهد خارج عن المألوف دخل لهم مباحث الآداب، وكان هيتسبب في حبسهم سنة 85 في فيلم للحب قصة أخيرة. فيلم مهم بس مشهد جريء وخارج اتسبب في قضية آداب والقبض عليهم ومعاهم المنتج والمخرج، وتحولوا لنيابة الآداب لارتكاب فعل علني فاضح رغم ان الرقابة كانت موافقة عليه، والرقابة ساعتها هي اللي أنقذتهم وطلعوا منها. وقتها معالي زايد اتكرمت عن دورها في الفيلم، وتصنف الفيلم من أفضل 100 فيلم في تاريخ السينما المصرية. الفنانة معالي زايد بعد إصابتها بسرطان الرئة ابتعدت تماما عن الفن والأضواء لحد ما توفيت في 2014 بعد صراع كبير مع المرض، الله يرحمها.